دلوقتي بنخش يوزر عادي، أو اليوزر ده الكاش بتاعه مثلا، دي ريزيرفد موفيز، دي الموفيز المعروضة. مثلا ممكن أبوك موفي كده الكاش نزل، بعد كده هنا الموفي أو اتعمل له بوكينج، ممكن أكنسل البوكينج بتاعه، ممكن برضه أكنسل البوكينج بتاع ده، يعني الكاش رجع مكانه. بوك تاني هيرجع تاني الكلام ده كله. بس ده كده اليوزر. لو دخلنا بأدمن تيجي هنا مثلا ده كده الأدمن ممكن يمانج الموفيز، ممكن يديليت موفي مثلا من الداتابيز عندنا، ممكن أديليت مثلا الموفي ده. اوكي الحتة دي هظبطها، هتتظبط ازاي؟ طب ماشي تعالى نظبطها دلوقتي. ديليت موفي اهو، ناخد البتاع دوت كده، ديسكونكت، طب كونكت تاني. ماشي، هنا قبل ما ديليت الموفي اصلا لازم اديليت الموفي. ديليت يو وير ام الموفي اي دي، كل الناس اللي هم حاجزين الموفي ده هيلغوا الحجز بقى خلاص، لأن الموفي مش هينزل أصلا. هي لوجيكالي مش حلوة، بس احنا ايه يعني عايزين نعملها كده، بس أنا عايز أعملها كده خلاص. بس هو هنا في ايرور طبعا. تعال نشوف بس يوزر موفي ده، مش عارف كده هيبقى في ايرور برضه، ايرور ديليت بس كده دي compiled with no error. اوكي، تيجي هنا مثلا ديليت موفي اهو، اتعمل له ديليت ساعتها، لما عملت كومنت اتعمل له ديليت. طب انا مثلا عايز اد موفي، مثلا اد موفي اسمه ايه، مش سبايدر مان، سبايدر مان into the verses. ماشي، الموفي كاتيجوري بتاعته تبقى animation، البرايس بتاعه 100 مثلا، الران تايم هيبقى 130 مثلا. بعد كده تيجي تحط مثلا ايه، كان 2000 وكام، 2018 باين، 2018 ماشي. 2018 هتحط بقى البوستر بتاع الموفي in سبايدر مان انتو ذا فيرسز، هيبقى الموفي ده هو الدور. ماشي، اللي انا بقوله ماشي. انا دلوقتي كده دخلت على الموفيز، هيتعرض عادي خالص، ولا اي هوا ولا اي حاجة. ماشي كده، ده الادمن بتاعي. طيب خش هنا بقى، هتشرح الكود ده، نشرح الاد موفي. هنا لما ادوس اد على موفي بيعمل كونكشن وبيجيب، بيعمل البروسيجر، بيكسكيوت البروسيجر دي وبيديها البارامترز بتاعته عادي خالص زي اي حاجه. طيب ده مفهوش اي مشاكل، ده الدايلوج عادي، لما باخد بس البيكتشر من الدايلوج فدي مفيهاش اي مشاكل، الاد موفي دي مفيهاش مشاكل.
البروسيجر بتعمل ازاي بتاعت الاد موفي. procedures اد موفي اهي. بعدين هنا مثلا بديله الموفي نيم وبديله الكاتيجوري دي الايه مش فاكر، دي البرايس بتاع الموفي دي الفوتو and دي الران تايم بتاعته، ده البوستر دي الران تايم وده الديت بتاعه. بعمل الموفي ده على طول كده، بعمل له insert into movies واديله الفاليوز بتاعتي وخلاص كده، ده الادمن خلص. طيب تيجي هنا في الادمن دي بقى تبقى حوار شوية، مش شوية ولا حاجة بس يعني قشطة يعني فيها شوية حاجات كده تريكات. ماشي، أنا عامل هنا variable public static admin بيكوال null، وبعمل admin أعرفه بقول له بيكوال this. ليه بعمل الكلام ده؟ عشان آخد الانستنس من الادمن، الفورم اللي هي بتاعت الادمن آخد منها انستنس. أعمل إيه بالانستنس دي؟ طبعا زي ما عملنا في البروجكت الداتابيس بالظبط، الانستنس دي هستخدمها بإني أستدعي functions في فورم في الفورم بتاعت الادمن دي من اي يوزر كنترول تاني. طيب هنا موفي مانج موفيز طبعا فكك يعني دي حاجات ملهاش لازمة. هنا جيت ديتيلز دي فانكشن اعملها اسمها جيت بتجيب لك الديتيلز بتاعت الموفي نفسه، اللي هي لما باجي مثلا ثانية واحدة كده جيت ديتيلز موفي ديتيلز دي كده اللي بتجيب لي الديتيلز، فانا بعمل لها شو. ودي بتعمل ايه؟ بتعمل بوك تيكت دي مثلا، هي مش بوك تيكت بس سيبك من الحتة دي كل الحاجات دي مثلا ديليت موفي برضو بتنادي مانج موفيز، بتناديها وبتعمل ديليت للموفي دي اصلا انا بناديها يعني في الفورم، يعني حاجات ملهاش لازمة، حاجات في الديزاين يعني. طيب دي الادمن مفيهاش حاجة خالص غير الديزاين فملهاش لازمة خالص يعني. هنيجي هنا على داشبورد هي شغالة تمام. دي كود برضو نفس الأدمن برضو عامل انستنس للداشبورد عادي. برضو بشو بهايد حاجات. أنا بس بعمل حاجة اسمها ماي يوزر، الكلاس اللي اسمه يوزر اللي أنا ماي يوزر اللي أنا عامله ده عشان برضو حاطط بملى الكلاس ده أول لما بلوجن باليوزر، بس حاطط حاجة زيادة بس اللي هي الستيت دي أنا بستخدمها عشان خاطر أخليها فولس أو بترو. على أساس إيه؟ على أساس إن أنا بغير حاجات في الديزاين بتاعي وبغير حاجات في الامبلمنتيشن بتاع الداتا البروسيجرز، يعني بنادي بروسيجرز معينة على حسب الديزاين اللي أنا غيرته ده، فأنا بحتاجها يعني في حاجات في الديزاين عشان تغير لي حاجات في الداتابيز برضه. لو مثلا لو عايز أد موفي أو أديليت موفي أو بوك تيكت كانسل ريزرفيشن الحاجات دي عشان أعملها في يوزر كنترول واحدة أو أراعي دماغي مثلا، دي حاجة كاختصار يعني. آه، دي برضو نفس الحوار مفيهاش أي حاجة خالص غير إنك بس بتعرض الكاش، بعرضها في الداشبورد هنا ليبل 2 دوت تكست، بعرض my user دوت كاش دوت string اللي بعرضها في ال في الداشبورد بتاعتي. ماشي كده الداشبورد خلصت. فورم 1 يو كود. فورم 1 دي بقى بتعمل ايه؟ دي تبع الساين اب والساين اب، دي أصلا أنا شرحتها قبل كده نفس بتاعت الداتابيس بالظبط، مفيش أي تغيير فمش لازم أشرحها يعني. هنا دي اللوجن برضو هي نفسها بالظبط، بعمل لوجن ومش عارف ايه. أنا خليت بس في مشكلة عندي كانت في سكوت فغيرت ال HR وعملت داتابيس جديدة عشان كان في ايرور أصلا طلع لي جامد جدا، فعملت داتابيس جديدة وكده، فالموضوع يعني كان يضايق شوية عشان كده أنا اتأخرت ومعملتش الفيديو. طيب هنا بقى مانج موفيز. مانج موفيز دي اصلا طيب بلاش من الفيو كود دي كده بتظهر، دي يوزر كنترول بتظهر في الداشبورد وفي الادمن. الداشبورد دي برضو ثانية واحدة
دوست على هنا الداشبورد دي مانج موفيز، يعني دي كده اللي ظاهرة دي اسمها مانج موفيز، مانج موفيز 1 اللي هي دي معمول منها انستنس. الانستنس دي بتعمل ايه؟ تخش هنا الأول خالص، لما باجي بلود بعمل كونكشن عادي، بفلو لي اوت بانل 1 دوت كنترولز كتير عشان لو في كنترولز قديمة بعملها كتير، إنه مش هيبقى فيه أصلا، بس قشطة زيادة تأكيد كود وايز يعني. سي ام دي بفيو الموفيز، دي بروسيجر اسمها فيو موفيز. بعد كده هنا بإكسكيوت الريدر بتاعي، وقال إن الريدر ده بيريد ليست مش عارف ايه الكلام ده كله. بملى بقى ايه يعني هنا الليست الاس دي انا هحتاجها عشان خاطر دي فيها الموفي اللي عندي، يعني انا بقى موفي دوت زد فاليوز بعدين ايه املى. طيب موفي دي كده دي ايه اصلا؟ موفي دي سيت فاليوز، انا كده دخلت في موفي دي برضو يوزر كنترول تانية اهي اوبن، دي يوزر كنترول اهي بتاعت موفي. انا دخلت في يوزر كنترول دي، هعرفكم الاول اليوزر كنترول دي بتعمل ايه وكده عشان تفهموا بس المانجمنت. اليوزر كنترول دي فيها ليست، الليست دي انا بملاها لما بعمل set movies. الset values دي بقوم قايل this dot my list بتيكوال ال ls اللي انا بعتها له اصلا. دي set values، دي function بتاعت set values، دي function internal جت منين، بتعمل ايه الفانكشن دي؟ بناديها فين؟ بناديها هنا في الموفي ديتيلز، المانج موفيز، بس مانج موفيز بناديها في المانج موفيز. ماشي. هنا الموفي دي برضو بقيت الفانكشن، بس هنا البيكتشر بوكس لما ادوس عليها بس بيحصل ايه؟ لو انا ادمن، لو انا في الادمن my user true a equal a هو ادمن، فانا اكيد هبقى فاتح الداشبورد بتاعت ادمن، فبقول ادمن الداشبورد اللي هي ادمن فورم ادمن الانستنس بتاعتها اللي هي اسمها ادمن برضو دوت جيت ديتيلز، وبديها الماي ليست. طيب جيت ديتيلز دي بتعمل ايه في الادمن؟ جيت ديتيلز دي لو دوست عليها بتجيب لي internal void جيت ديتيلز، بديله الماي ليست بتاعتي. بيعمل ايه؟ بيدي للموفي ديتيلز 1 دوت فيل موفي وفي الماي ليست. موفي ديتيلز دي اصلا اللي احنا قلنا ان هي ثانية واحدة هوريها لكم اهي، اللي هي دي. فانا بملاها لما بدوس فيل موفي بملاها ازاي؟ بملاها بايه؟ بقوم قايل this movie بملى الموفي ليست اللي انا عاملها اصلا فوق دي موفي ليست بملاها وبحط او بخلي قيمتها بالماي ليست، وبملى الليبلز بقى بتاعتي عادي خالص بالماي ليست دي اللي انا واخدها اصلا من ال من الموفي اللي انا دوست عليه، يقوم جايب لي الحاجات دي تمام. وماي يوزر دوت رول لو ادمن فبخلي البوتون بتاعي، البوتون تكست بتاعي بخليه ديليت موفي، اللي هو البوتون تكست ده اللي هو ده بخليه ديليت موفي او اخليه كانسل بوكينج او اخليه بوكا تكست على حسب انا الستيت بتاعتي اللي انا قلت لكم اصلا ماي يوزر حاطط الستيت دي عشان خاطر استخدمها في الحوار ده. فلو هو فولس يبقى انا كده عايز اكنسل، انا دلوقتي في يوزر كنترول معينه وعايز استخدمها في انها تكنسل بوك. لو هي بترو هستخدمها في إنها بوك أتيكت تمام. لو هي ب إيه أدمن يبقى أكيد ده ديليت موفي، لأن مفيش أصلا أوبشن تاني للأدمن غير الديليت في الحتة دي بس. تمام. هنا بقى بمشي لما بدوس على البوتون ده اللي أنا غيرت التكست بتاعه، لما بدوس عليه أصلا بيعمل إيه؟ لو هو بي إيكوال ديليت موفي هديليت الموفي عادي بالكوماند ده السي ام دي ده تمام. هنا دي بروسيجر اسمها ديليت موفي برضو بتعمل ايه؟ بتعمل ديليت الموفي. فك مش لازم يعني نعرف الحتة دي، عارفين طبعا
خلينا نرجع تاني. طيب الديليت موفي اهي، بيديليت from user movie where in movie ID equal MID، وديليت from movies where in movie ID equal MID. تمام. بعد كده هنا عندك لو جه عمل book a ticket، لو عمل book a ticket بتاد user movie، بتنده add user movie. الأول بتلعب في الكاش، لو هو my user dot cache بيتزن الكاش أصلا اللي هو بتاع الموفي ده أصلا، فهينفع إن أنا أبوك الموفي ده else can't book movie، لأن هو أصلا ما معهوش فلوس تكفي إنه يعمل بوكينج للموفي ده. تمام. كانسل بوكينج، لو هو البي تي ان البوتن تكست اسمه كانسل، مكتوب كانسل بوكينج، فأنا ممكن أعمل إيه؟ كانسل يوزر موفي. طيب كانسل الموفي ده إزاي؟ إن أنا بنادي أبديت كاش، بزود على الكاش الأول الكاش اللي أنا بتاع الموفي ده، وبعدين بقوم عامل كانسل يوزر موفي، بندها دي بتكنسل الموفي ده، بتديليته أصلا من التيبل اسمها يوزر موفي، وبعدين هنا بديله الحاجات دي البارامترز بتاعتي والكلام ده كله. تمام. بعدين بنادي الداشبورد دوت ابديت كاش وداشبورد دوت كانسل بوكينج. تعالى نشوف الداشبورد دوت ابديت كاش دي بتعمل ايه. بتابديت الكاش بتاعي بالكاش الجديد اللي انا زودت عليه. تمام. هنا انا غيرت الكاش اصلا. تمام. ثانية واحدة. كانسل بوكينج برضو بتقوم عاملة ايه؟ بتقوم عاملة show my movies، بترجع بقى اليوزر كنترول القديمة اللي كانت أصلا يعني بتشيل، هو عمل كانسل بوكينج للموفي فبترجعه للداشبورد اللي هو كان فيها أصلا. آه الفيو القديم أصلا، يعني اللي هو اليوزر كنترول التاني. بس آه هنا بس أنا عايز أعمل حاجة، عايز أتأكد من حاجة. ثانية واحدة. أبديت كاش كانسل يوزر موفي، كانسل يوزر موفي. تمام. المفروض أديليت وبعدين هنا ثانية واحدة ممكن نعملها هنا دلوقتي. delete from user وأبديت. update update username set cache equal CAD where in الإيميل equal plus صح. one update username set cache equal CA where in الإيميل equal E. I think إنها إيميل تمام، username تمام، username تمام. بس كده هو عمل كومبايل كده سكسسفول، كده بقى بيعمل ابديت للكاش فعلا. دلوقتي انا مثلا كده خلاص خلصت الموفي ديتيلز دي كده. كان خلاص وصلنا لحد هنا. بس هنا بس الايمج بوتون 1 دي دوت كليك، لما بدوس على الايمج بوتون لو هو التول بتاعته، الايمج بوتون دي اللي هي الباك، يعني الموفي ديتيلز دي مثلا دي الباك دي، لما بدوس عليه بيحصل ايه؟ بيقول لك ماي يوزر دوت رول. لو هي ادمن فهرجع للداشبورد بتاعتي اللي هي الادمن باك تو فيو. لو هي داشبورد عادي كانسل بوكينج، لو هي يعني برجع للفيو بتاعي اصلا يعني دي بترجعني للفيو اللي انا كنت فيه. تمام. بعد كده الموفي ديتيلز خلصت خلاص، الموفي خلصت خلاص، مانج موفيز خلاص، مش عارف خلصت ولا لأ. مانج موفيز قلنا فيو موفي
عادي، وبملى ليست وسيت فاليوز، وبعمل ايه الفلو لاي اوت ده. انا بتاعت دوت كنترولز بقاد فيها الموفي ده. عملت اوبجكت من الموفي وبقاد الموفي ده في الفلو لاي اوت بتاعتي. ده بايل لوب اصلا، فبيفضل يقاد لحد ما اخلص الموفيز كلها. طيب بعمل ريفريش برضو، الريفريش بيعمل نفس الحوار بالظبط. طيب دي المانج موفيز. الموفي ديتيلز خلصوا، ماي يوزر قلناها. البروجرام بيقول لك لو هو ماي يوزر ترو ايكوال الايه، فهو ادمن، فبقوم قايل ابلكيشن دوت ران نيو ادمن. بعمل ايه؟ برن الفورم بتاعت الادمن. يعني هنا لو هو يوزر برن الفورم بتاعت الداشبورد. طيب الريجستريشن دي تمام، اصلا قديمة بالظبط. بس كل الحكاية بس إن مثلا هنا بيقاد بقى الفون والرول والكاش، التلاتة دول مع بعض في نفس الوقت. دول بارامترز موجودين في الداتا، في نفس التيبل قصدي. هنا برضو الرول بيحطها في ماي يوزر رول، الكاش بيحطها عادي هنا، وبيرن فورم 1 انستا دوت كلوز، اللي هي بتكلوز الانستنس دي على طول. نفس الكلام هنا ماشي. شو موفيز I think إن شو موفيز أصلا دي احنا مستخدمتهاش، يعني مستخدمتهاش، يعني المفروض لا ديليت يعني، بس مش مشكلة. فيو كود برضه دي شو ماي موفيز. هنا شو ماي موفيز دي اليوزر كنترول اللي أنا ببقى بفتحها لما باجي، يعني دي الموفيز اللي أنا عملت لها بوكينج. فممكن بفيو اليوزر موفيز. دي اليوزر موفيز أصلا بتاعت اليوزر اللي أنا عامل لها بوكينج أصلا. اليوزر ده عامل لها بوكينج، تمام. برضه بيعمل نفس الحوار بالظبط، بس دي لليوزر، خاصة باليوزر. آه ولا أي حاجة، يعني الموضوع سهل جدا. برضه هنا بعمل ريفريش دي عشان بس أعمل أبديت للحاجات دي لما أدوس على أي حاجة أو أعمل أي إيفنت. دي الفاليديشن برضه، الفورم بتاعت الكلاس بتاع الفاليديشن نفس الحوار. دي الستارت دي لما بيفتح بس وخلاص. بس هو ده البروجكت. يا رب أكون خلصت الحوار معاكم.